اذا مشاهدي ومتتبعي قناة شوف تي في، مرحبا بكم في هذا المباشر من مدينة الدار البيضاء، بالضبط من منطقة مولاي رشيد. الحمد لله، امطار الخير تتهاطل مرة اخرى على مدينة الدار البيضاء، كيف ما كانت التوقعات ديال مصلحة او مديرية الارصاد الجويه. امطار ديال الخير تتهاطل في هذه الاثناء على مدينة الدار البيضاء. نتمنى من المشاهدين الكرام يقولوا لنا من اي مدينة او من اي دولة كيتابعوا هذا المباشر، واش حتى نتوما عندكم الشتاء هذه الاثناء من المكان اللي كتابعوا فيه هذا المباشر ديال قناة الشعب، قناة شوف تيفي. كنقابلوها مع البوله باش كنبان بان هانتوما الامطار الحمد لله كيفاش كتهاطل. حفيظة بلدعي ما كايناش درب السلطان بلاج موحة. السلام عليكم. وعليكم السلام. ايوب مرحبا، السلام عليكم. وعليكم السلام. كنتمنى من المشاهدين الكرام يقولوا لنا من اي مدينة او من اي دولة كتابعوا هذا المباشر، واش نتوما عندكم امطار الخير في هذه الاثناء. كيف كتشوفوا في هذه الاثناء انتم كتشوفوا امطار ديال الخير كتهاطل بغزارة على مدينة الدار البيضاء. نزار رشيد مباشرة من السمارة، زوابع رملية كثيفة طيلة النهار والليل، اللهم سقينا أو سقيا رحمتك يا ربي. استجب الدعاء وتسقي الاقاليم الجنوبية المغربية ديالنا بامطار الخير. رامي بالحج ما شاء الله امطار الخير كاين في حي محمدي تبارك الله. غيتاج الناس، السلام عليكم خويا الفقيه بن صالح، ما فيهاش الشتا دابا تصب ان شاء الله. الصبار امينه من ميدلت، كاينه الشتا ولا ما كايناش ميدلت امينه؟ ايوب مرحبا تبارك الله بخير الحمد لله. تحياتي من الغرب. مونيك coiffeur professionnel، تحياتي من الغرب. واش كاينه الشتا في الغرب؟ فين كتصب باش من بلاصة؟ هذه منطقة مولاي رشيد. ابراهيم بورحيم، السلام عليكم. السلام. طنجه اجواء رائعة وربيعيه الحمد لله. غير 28 يوم ماشي 29. تبارك الله ما شاء الله. معك اخي من تطوان، مرحبا صلاح الدين من تطوان. عبد الله، اللهم سقنا الغيث وجعلنا من القانطين. محمد لبان الصويره والو، جزاك الله خير اخي، تحياتي لك. نزار رشيد شكرا. مونيك coiffeur والو اخويا المرضي ما كايناش دابا تصب ان شاء الله. محمد ارموش، السلام عليكم، بركة زيد في ذلك، اللهم بارك وزيد في ذلك. تحياتي من سيدي ابني، شكرا، تحية متبادلة. فكرتيني اخويا في ديك المدرسة عبد الرحمن قريت فيها، تحياتي لكم سميه. مرحبا باخت سميه، ها هي المدرسة نبينوها لك بكل وضوح، ها هي اهداء الاخت سميه. عندك داز من حداك باين فيه شفار. شكرا شكرا. محمد المجيدي، تحياتي احسن صحفي، شكرا خويا. عبد الباسط فناج، تبارك الله عليك اخويا العزيز، شكرا. مزيان الشتا، الناس اللي في البادية خاصهم الشتا ليهم والبهائم والفلاحه. كريم. السلام عليكم، عادل من قنيطرة. مكناس والو اخويا العزيز. عبد الله من مكناس، مرحبا بسي عبد الله من مكناس. راه غير 28 ماشي 29، واخا دابا نصحوا اخويا. عواشر مباركة خليل افقيري، شكرا سي خليل افقيري. هولندا كاينه الشتا، بلا جموحه. سير الله ينورك عبد الباسط السفنان، شكرا. عبد الرزاق عرباوي، السلام عليكم من الروج. محمد ايت محمد، تحياتي لك خويا. سلا والو، عقبى لينا يا رب. محمد رشيد يقيني، ربي شاف من حالنا حيت المساجد عامرين، الله يرحمنا يا ربي امين. من درب السلطان ساحيه الدعوة. طنجه والو. مصطفى امين امازيغي قنيطره والو، السلام عليكم. عرفتش لا جاوبني عادل جاوبني اخويا انا في الغربة، بغيت نعرف لا غدا مازال صايمين، غدا الثلاث كلشي صايم. الا كانت ربما يكون العيد نهار الاربع او الخميس، اما غدا sûr كلشي صايم، غدا يلاه 29. هشام عواشر مبروك اخويا، الله يبارك فيك. عواشر مبروكه مكناس جديدة ولاد سيدي عبد الرحمن بن زيدان مروان اوسيرو. شكرا على التغطية. مدينة الجديدة رياح قوية. اذا الشتا جاية عندكم عبد الكريم جبران ان شاء الله. شكرا. شوف تي في سطات والو، دابا يسهل الله، دابا تصب الشتا. صلاح قصر كبير والو، ما شاء الله. ابراهيم وزيك، واش المباركة اخويا اسفي ما فيهاش الشتا دابا تصب. شكرا لك اخي العزيز من ايطاليا عادل، مرحبا خويا عادل. كريم ادريسي، العيد يوم الاربعاء ان شاء الله ربما. السلام عليكم خويا فاس، وعواشر مباركة من فاس. عبدو الزهراوي. رميساء السلام عليكم. مكناس والو. هدى محمديه فيها الشتا. انا في كازا ما كايناش الشتا، في دوا فاتي. ها انت اختي ما كذبناش عليك، ها انت الشتا كتقطع، الارض فازكه. ها انت في دوا. هادي الولفه ياك؟ لا ماشي الولفه، هادي مولاي رشيد، هادي حي مولاي رشيد. تاكودانت والو، عين السبع والو، سبحان الله العظيم. منطقة مولاي رشيد كتصب فيها الشتا. السلام عليكم، تبارك الله على الناس ديال الدار البيضاء بالاسيو، الله يسهل عليكم. طاقم شوف تي في، احبكم وشكرا. شكرا رضوان زفزوف. هادي الولفه ياك؟ لا ماشي الولفه، هادي منطقة مولاي رشيد، وهذا حي الهدى. البير الجديد والو، ما كايناش الشتا، دابا تصب ان شاء الله. بلاش موحى، اللهم بارك وزد في ذلك. حميوي محمد، تحياتي من مكناس. اناسي فيها الشتا الحمد لله. الناظور والو. السلام عليكم. درسيف والو. هشام حربيغي. الشتا في بيرباو. سيدي مومن، لا ماشي سيدي مومن هذا. تحياتي من البهالي. عبد الغني الغازي. سبحان الله البورغون ما فيهاش فدوى فاتي. لا اختي كاينه هنا في مولاي رشيد. تحياتي لك اخي عبد الكريم احمد بوسرحان. سي احمد بوسرحان مرحبا بك، احسن صحفي في العالم. سكوره والو. سيدي مومن كاين الشتا، كاين شي شتا. نتمنى من الناس ديال سيدي مومن يدخلوا يقولوا لنا واش كاينه الشتا. حتى هنايا حبسات، اثناء حبسات الشتا، انما الحمد لله الارض سقات كلها. سيدي مومن كاينه الشتا. نتمنى شي واحد يجاوبنا. عتيقه بورغون، الحمد لله امطار الخير. طنجه وما فيهاش الشتا، على امطار الخير طنجه ما فيهاش الشتا. محمد المصوات، حي المطار الجديدة والو. الله على الجو شحال زوين. ام هداية، بالفعل الجو زوين الحمد لله. سهيب علي، المغرب بلادي الثاني، تحياتي من ليبيا، مرحبا بك من بنغازي، تحياتي لكم جميعا. دير شي جولة في الرحمة شوفوا الاجواء. واخا خويا مرحبا، الناس اللي باغيين الرحمة دابا نديرو شي جولة تما. بارك عواشر حسن بن خيل، عواشر مبروكه. ها الشتا عاوتاني بدات، ها انتوما امطار الخير كتهاطل مرة اخرى في منطقة مولاي رشيد. تيسا ما كاينش الشتا، جمال المرزاق صفرو الشتا. تحياتي ايوب ايوب منين زيد. السلام عليكم. وعليكم السلام. عبد الاله، تحياتي دروه والو، سبحان الله العظيم. جمال من تاونات، خليتها في الرباط، جو الشتا دابا، مكناس ما كايناش الشتا. منير زين، واش مبروكه وعليكم كذلك. خويا بقى والو المستاوي بلال، خير الله تبارك الله. فيدا رشيد، الحمد لله. هانتوما امطار ديال الخير كتهاطل في هاد الاثناء. ايوب ايوب صفروت الشتا، تحياتي. حسين بودكير، مراكش والو، الحمد لله على كل حال. تاودان توالو. المحمدية بعض القطرات او بعض اللقطات. اخي الكريم تحياتي من غزال. الرحمة مازال ما طاحتش فيها. مليونه حاليا. عزيز العلودي، انا في الولفه ما كايناش الشتا. صلاح صلاح. معاش بدات كتصب واحد شوية، واحد الساعة تقريبا. السلام عليكم. هو شمبروكا تماما والنواحي والو. اكادير والو. جميلة مسعيد حتى سطات والو خويا. هاد الساعة غادي تصب ان شاء الله باذن الله. غادي يرحمنا الله بامطار غزيرة وعامة على جميع القرى والمدن المغربية. هانتوما شوفوا هنايا كتبان الشتا، ملي كيبان الضو ديال السيارات كيبان الشتا، ولا هنا ها هي كتبان واضحة هنايا الحمد لله. عزيز قردون، الصويره والو. عزيز علاوي، فاس والو. هانتوما هنا امطار كتبان بوضوح. طيط من الليل والو. السماره العجاج في السما والارض. سيمون باز، طنجة والو. هانتوما الامطار ديال الخير. هانتوما الامطار ديال الخير الحمد لله. مع صلاة الفجر ان شاء الله نديروها في صلاة الفجر، نديروها في مسجد الحسن الثاني. هذا وعد. تحياتي ماجدة عيد خويا جمال، الرباط بدات في الشتا والريح دابا خويا، الحمد لله. هانتوما كتشوفوا الامطار ديال الخير تتهاطل في هاد الاثناء. هانتوما امطار باقا قويه، الحمد لله. أسامة المسعودي قال بوشكورة ما كاين والو، زعما مساخين حنا لا حاشا. غتجي عندكم الشتا مادام كتصب هنا في مولاي رشيد غادي توصل لبوسكور. باموسي يوسف جوار برنوسي شيك. فاطمة إيد صالح ما كايناش. أي مولاي رشيد والو، فيها غير جريمة وحدة صفاتها جارتها والسبب هو شجار بين الأولاد. هادشي راه كاين في هاد الجريمة، راه كاين التفاصيل ديالها، كاين على قناة شوف تي في على لسان الأم ديال الضحية والأب ديال الضحية والأخت ديال الضحية. دخلوا شوفوها. سيمو الله يرحمها، الله يصبر العائلة ديالها. خلات جوج وليدات، بنت وولد يتامى، الله يصبرهم على الفقدان ديال الام ديالهم. هيا عاوتاني حبسات. خديجة السلامي قالت لك انفا والو، دابا تهون، دابا تنزل، هي نازله الشتا بدات من مولاي رشيد وغادي تهبط. هانتوما هنا باقا شي شوية. اذا شكرا مشاهدينا الكرام على طيب المتابعة، دمتم في رعاية الله والسلام عليكم. ونتمناو هذه الامطار ديال الخير تكون عامة على كل المدن والقرى المغربية.